السلام متابعين ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم جبت لكم وصفه من وصفات رمضان، واحد le plat de traiteur اللي كيجي لذيذ ورائع وكيوجد بسرعة وساهل، ما فيه حتى شي زعما شي حاجة اللي معقده. ممكن تستعمليه حتى للضياف ديالك وممكن ديري غير انت وليداتك. ونبداو على بركة الله. ودائما في ال hachoir، المساعد الرسمي في المطبخ، كندير القزبر والمعدنوس. انا عندي مكونجولين، شريت كمية كبيرة قبل سيدنا رمضان وقرطتها ودرتها في فريغو. واحد 4 ولا 5 د الفصوص ديال الثومه، واحد 3 ديال البصلات صغار خضاريين. حنا عارفين دابا البصله الخضاريه هي اللي موجوده. كنطحن الشرموله ديالي، كنقسمها على جوج، النص راني كنديرو في المقيله، كنضيف عليه شوية ديال الزيت، شوية ديال الملحة وكنخليه يتشحر، والنص الاخر في Moulinex كنضيف ليه العطريه اللي مكونة من الخرقوم البلدي، سكينجبير، شوية ديال الابزار، الحامض مرقد، الزعتر، ازير، ورق سيدنا موسى، و شوية ديال الزيت البلديه. هادو هما الاضافات اللي درت ليهم. شرملت بهم السمكة ديالي وغطيتها، درتها في الثلاجة حتى يقرب ان شاء الله المغرب، عاد نديرها طيب ليا في الفران. هنايا بالنسبة للشرموله اللي درت في المقله كتشحر، خليتها تشحرات ليا مزيان، ضفت ليها واحد المعلقة ديال الكروم حتى هو مقرد. انا راه فايت لي شاركت معكم في الفيديو ديال الخضر اللي قردت في ال hachoir وفي Moulinex، راني نخليه لكم في صندوق الوصف. وضفت واحد المعلقة صغيرة ديال الزعتر، واحد الوريقات ديال سيدنا موسى، حكيت شوية ديال الكوزه، وضفت الكروفيت ديالي كيف ما شفتوا معايا. درت واحد 4 ديال الحامضه معصره، عصرتها صافي. شحرت المسائل ديالي، زدت واحد نص معلقه ديال الزبدة، شحرت المسائل ديالي مزيان. من بعد كنضيف عليهم la sauce béchamel اللي كنديروا فيها معلقه ديال الزبيده ومعلقة ديال الدقيق الرطب د الحلوة، كندير شوية ديال المليحه، شوية ديال الابزار. من بعد كنضيف الحليب بشوية بشوية حتى كتعقد ليا وانا كنحركها. من بعد كنحك فيها واحد شوية ديال الكوزه، من بعد كنخوي فيها واحد الكاس تقريبا ديال الكريمة المسوسه. صافي هكا. من بعد ما كنخرج الحوته ديالي من الفران، هانتوما كتشوفوا تبارك الله وصلت عندي، جات محمرة، واحد الريحة طالعه فيها يا سلام. كنعتذر على الفيديو ديال الصلصه البيضاء، ما صورتوش، عمر ليا التليفون ما شدليش الفيديو كامل، mais راني شرحتها لكم بالتدقيق. صافي هكا كنشد الحوته ديالي في ال plat ديال التقديم، وهكا من بعد ما كنخوي الصلصه البيضاء على les champignons وعلى الكروفيت ديالي، على الشرموله. من بعد ما كنخويها وكنخلطها مزيان، ها نتوما كتشوفوا راه الفيديو كيشرح نفسه. كنحاول انني نخلط العناصر مزيان مزيان، عرفتي وطالعه واحد الريحة يا سلام. كنتمنى انكم يعني تطبقوا الفيديو وتردوا عليا في les commentaires. هاد ال plat راه كيف ما قلت لكم de traiteur، ممكن انكم تديروه في المناسبات، ممكن هكا العرايض، مناسبات العائلية اللي عندكم شي ضياف، راه ديال تحميره الوجه، لا البنه ولا المذاق، راه يا سلام وما شاء الله. صافي هكا دوك الوريقات ديال الزعتر وديال الازير وورق سيدنا موسى كنحاول انني نزين بهم في الاخير، وهكا كيجي ما شاء الله، اللهم بارك، الريحة والمنظر يا سلام. وبالصحه والراحة. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفه من وصفات رمضان. بارك الله.